انا مكان كنت اقرا والمجلس هذا الحسينية، واحد عنده من خوالي المحترمين عنده حسينية عرضها قليل والطول كثير، ما ادري 30 متر هالحدود، وما مطينا هذول اللي بصفخ، وتدري احنا عرايشنا على القيعان شلون، اذا شوي خذيت الثيمان ليه غاد وليه يصير ما يصير. المهم ضايقوه خلاها 4 امتار عرضها و30 طولها. اقرا لهم كل جمعه، انا منيت ذيك الجمعة قريت خلصت المقدمة وشفت جماعتي مطشرين 4 هنا و3 ليه غاد، هم كلهم 10 وهي طولها 30، ايش يصير؟ كل 5 بصفحة. قلت خل انا هسه خاف يدش علينا واحد وزحمه يقول ايش خيركم مطشرين؟ فانا بالسماعه شفت راعي الحسينية كلش بالباب، صحت له حج فلان جماعة ارجو المعذره ما عندي قصد اساءه ادب ابدا، بس اخلي ان شاء الله البسمة على اشفافكم. قلت له حجينا لو تلتمون اخير نلتم في الصفحة، خاف يدش علينا احد ويضحك علينا كل 4 بصفحة وتسولفون وشي اشوفها شي ما اشوفها. قال مولانا انت بعيد وجريب غير هالضراط لو لا احنا نسمع، اي شو يفرق وغير هال. قلت له نعم الله عليك وايد ممنون، اعطيتني درجه. اي والله حساب شال راسي ما شاء الله، شو اسوي بعد؟ الله ينطيكم الخير ان شاء الله. خلينا نذكر سلام.